نجمة تيفي قريبة منكم، مضوية في عيونكم. الصحافة بالعكس، أنا مدينة الصحافة المغربية. Lady نور، ديفا نور، ماشي تجي وحده تجي تكتب عليا في المواضيع اللي اكل عليهم الدهر وشارب وما عندها ما دير، حيت تخنات داكشي اللي كان طاب شحال هادي كتعاود تسخنو. ما عمرني ما كنت في السلبي، اللهم لك الحمد. سيماهم على وجوهي، ما انا مضربه ب cicatrice، ما انا كنكون في الزنقه، ما انا في الكباري، ما عمرني ما كنرقص في الكباري. سولتيني قبيله، بالعكس انا je suis danseuse d'événementiel. ما عمرك بديتي بالكباري؟ jamais، jamais، jamais. نهائيا؟ non، parce que c'est pas mon but. كنت في الكباري وراني فين بديتي الرقص اول مره؟ حفلات عند الناس. كتخافي من العين؟ oui. بزاف؟ oui، بزاف. والحسد؟ oui، بزاف. وقعوا لك شي مواقف بزاف. فيهم العين؟ من خلال العامين الاخرى. يا ساتر، ربنا يستر. نجمة يعرفوا علاش جيتي ده انت لمراكش. لهلوبه، ده انت لهلوبه، البنت دي لهلوبه، كدور تدور كتعاود ترجع لسميتو المكدو. مثلا ما عنديش frein. كنتي قدمتي The Next American Top Model؟ درت The Next American Top Models مع برامج أخرى؟ دابا هو اصلا برامج عالمي، يعني c'est une Hollywood production ديال produite par Tyra Banks، une super top model. و donc كنت انا دايرة TV presenter، choreographer and belly dancer دايرة في هذا ال programme. يا سلام. ودرت programme اخر مع la BBC، مع The Next Great Britain Top Models، حتى هو c'est pour les Anglais، la chaîne anglaise. ودرت Did You Think You Can Dance مع la télévision polonaise، وكتبوا article واحد، يا دوبك article واحد، المغاربة نور تقرب بولونيا مع المغرب. مرة واحدة article واحد، كون كنت دابا دايرة شي scoop خايب كون راك حطيت 700 الف article. وهذاك حيت زوينة en tant que danseuse، يعني dancer choreographer، ما حطيتوش عليه والو، كلمة واحدة وما شافها حد كاع، هذيك نور تقرب ما بين بولونيا والمغرب. و énormément de projets، درت énormément مع les télévisions علاش ما étrangères. كيبانش هاد ما تيبانوش هاد ولا الشيء المغاربة اللي كديري اصلا les جديد، télévisions marocaines باش كيبانش، يدووا ما عليه ما كيعرفوش كيدوش. المغاربة. ما كيدوش حيت المغاربة الا بغاو يدووا على شي حاجة زوينة راه غيدووا عليها، ما تنساش هاد القضيه. وإلا ما بغاوش يدويو راه ما غيشوفوا قدام عينيهم ويديروا راسهم ما شافوا والو. ولا انت كان فين شي معروفة مشكل. اكثر؟ فين معروفة اكثر؟ معروفة؟ الاعمال ديالك. كيفاش معروفة؟ معروف يعني المغرب كله. لا، المغرب danseuse. كله الصحافة ما شوفي. كتكتبش على الاعمال اللي كديري في الخارج. انت mais مشيتي حيت خصهم بولونيا، يتبعوني، ماشي مشيتي يتبع انا أمريكا، مشيتي الصحافه. I'm الإنجليز. sorry، انا je suis une artiste، c'est pas à moi de suivre la ماشي باش نقول لك presse. شكون اللي معروف، بالعكس. معروفه، واش لبنان كيعرفوك درتي يا هادشي ست مثلا ولا الكل، مصر انا اللي ولا؟ خصهم يتبعوني هما الصحافه، ماشي انا نتبع الصحفيين. فهمتيني؟ الصحافة يتبعوا الفنانين، الصحافة يتبعوا ديالنا حنا ما يتبعوا ديال البرانيين. واش عبد كنلقى بحال هذا الشيء اللي قلت لك قبيلة، كنلقى نوال الزغبي look جديد، وعمرك كتبتي نور ب look جديد، كنظن نحطو في انستغرام وفي تويتر وفي الفيسبوك والباسي وما شاء الله وداك الشيء. طب كتب على داك الشيء، c'est de la matière. هما معاهم هاد اللبنانيين والمصريين، معاهم جيش كيخدم معاهم. كندوي على المغاربه، الفنان ما المغربي كندويش ما على معناش الجيش ديال تنظن ما كندويش معناش على الناس اللي الفنانات. كيخدموهم بزاف، لا. بالعكس، حنا المغاربة حنا فنانات مغاربه. عطينا خويا الاعلام المغربي هو اللي غيهز بيه بعدا باش نبان في la trajectoire الاخرين. mais لا نتايا كتهبط بيا، كتفونديني تحت من الصرب، كتجبد ليا غادركم القديمة ودريبتكم القديمة وكلاكيطه مثقوبه ولا survêt مخيطه، فهمتي بغيت نقول لك؟ شكون اللي غادي الفنانين دابا معروفين، علاش؟ اسمعيني، علاش شكون اللي كاينين غينتبه فنانين ليك انت معروفين؟ وانت شي واحد بدا كيهرس فيك؟ شوفي، حنا المغاربة ما انتبهناش لهاد نوال الزغبي و look ولا شوفوا هيفا واخواتها واحلام وداكشي. المغاربة كلهم تابعين دابا احلام احلام، حيت شوفي الاعلام كيفاش حطها المغاربة باش يشوفوها كملكه، مع العلم ان pour moi she's not a queen. ما هي ماشي ملكه، هي فنانة عادية بحالي بحالها بحال اي وحده. شنو كيعجبوكش ناقصني انا باش الألقاب؟ نوصل ما للاحلام؟ كيعجبوكش القاب نور؟ شوفي شوفي طلعيني بعدا la vitesse supérieure. كيقولوا لها الملكة احلام. ملكه ما يا كيعجبكش هذا ستي اللقب؟ الكل، حيت ملكه حيت هي في المشرق، المشرق عندهم عاش ديال الالقاب ولكن وكلشي. هما انا عطيني كيخدموا الملايين ديال على الدولارات اللي عندهم، عطيني جوج هما ديالات كيخدموا على راسهم. وعطيني تسعة اللقب. قولي اللقب اللي بغيت، قولي تا كرواسون نقول لك مرحبا، قولي لي كلاكيطه نقول لك شكرا. ما عطيني ديك الثروة اللي عندها. OK، مغاربة كيشوفوها شي احلام عندها جوج طيارات خاصين، شي احلام ولكن عندها احلام الألماس راه ما كتسوى. فاقتش ولقات شوفي راسها لا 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 لا، كيعاونوا. فمها ملعقة كنقول من لك ذهب، لا؟ الصوت حتى هي احلام في غيرها من الاصوات لاصوات. اسمعيني، مثلا. انا عارفه اش كنقول وفهمتيني، ويا جبل ما يهزك ريح. احلام لقات الدعم من عند الصحافه، طلعت سالينا. ما كون ما كانت الصحافة غتبقى دقاقه في المجالس ديال النساء ديال دبي وديال ابو ظبي، d'accord؟ هيفا la même chose، مريم فارس la même chose. كاين واحد اجتهاد personnel من كل وحده، اللي صوتها زوين، اللي صوتها ماشي زين، اللي شكلها حلو، اللي شكلها، mais كتلقي الاعلام كيهزك. شحال من الفنانات كنعرفوهم، لا انا لا انت معاهم، طلعوا طفاو. جيبي شي وحده بدا كاينين فنانات مغربيات وخداو وجيبي المغربيات اللي بداو وداروا وكانوا كانوا شي مغربيات اللي طلعوا، هما نزلوا ما بقاوش كيبانوا. بالعكس. علاش؟ كاين الاعلام بن سعيد. ما جبتيش سميره، سميرة صاحبتي، سميرة هذيك حبيبتي سميره. زعما صاحبتي، كندويش على سميره، كندوي ماشي le gabarit ديال يعني سميره. كاينين بزاف، كاينه اسماء منور. هادو كلهم صحاباتي وانا مغربيه، صحاباتي. كنهضروش عليهم سلبيا، كنهضروا عليهم على اساس انهم كندوي على الاعلام، الاعلام. اللي كيعاون. الاعلام علاش ما كيهزش الاعلام مثلا؟ شوفي، الاعلام راه هو اللي كيهزك ولا يرضخك. سالينا، كندوي على المغاربه. واش هما ما كيخدموش على راسهم اكثر؟ ما كندويش على les sujets اللي قلتي باش يمكن يوصلوا. Non، دابا انت واش سؤالك واش كتهدفي الصحافه، الاعلام، وكتهدفي الفنانات؟ حنا ما كندويش على الفنانات، الفنانات كيديروا اجتهادهم وكل وحده كتوصلوا. انا مواكباهم، حباهم، صحاباتي اللي كندوي عليهم صحاباتي، يعني كنجلسوا نجمعوا بيناتنا ونسافروا بيناتنا. معنى اخر. شوفي، معنى اخر، اعلام مغربي. واش كاينه هناك؟ سيري سيري، هذه قلتها لك بالبولونيه. انا ما عنديش مع انا ما عنديش مع داك le système. ديال هادشي اللي قلت دابا ما نعاودوش. شنو هو le système؟ ما سمعناش. حيت خليني باش نشرح لك، parce que انا اللي شايفه اكثر ما شايفه انت كصحفيه. حيت انت معاهم في الفن. طبعا. معاهم في الصحافه. طبعا، ما كندويش على الفنانات، كندوي على الصحفيين، كندوي عليهم. بغينا نهضروا دابا على الفنانين، كيفاش تيميدياتيزيو راسهم باش هما كيوصلوا. ما تقوليش الفنانين كيديروا ريوسهم. واش كندوي على المغاربة باش تفسري كلامك؟ هي المغاربه، حنا دابا كنهضروا على المغاربه، خلينا غير في المحليه. انا بحالي انا كيتميزوا بالفن ديالهم، بالموهبه ديالهم، ميزاتهم الموهبة تاعتهم. ما مشاوش عند الصحافه، الصحافة جات عندهم. كيف انا الصحافة قالت تقلب عليا، d'accord؟ علاش دابا انا درت سميتي وشهرتي ونجي انا نقلب على الصحفيين؟ No way، no way، حيت ما عمرها ما كانت مبدا في دماغي انا نعرض على صحافي نعطيه يشرب او نعطيه يسكر او نعطيه هذا، نعطيه اللي بغا باش يعطيني اللي بغيت. No way. انا صح انا فنانة ديال المغاربه، الجميع اللي بغاني يجي عندي يكتب معايا، يسجل معايا حوار. ما عمري ما طلبت فلوس، ما عمري ما خديت درهم، وكملي من عندك. ça veut dire انا بالعكس ما تنتظرش، ما ندخلش على الناس وما كنفرش وجودي على شي قنوات، non. انت بديتي فنانة استعراضيه ودرتي التمثيل، نقدروا نشوفوك كتغني شي مره؟ قريبا. يا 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 يا. قريبا قريبا. تغني، نديرو شي فيديو كليب. كتشوفي، البارح غنيت هنا انا وجوج مغنيين كبار وما نحفظ على اسمائهم. كالعاده كالعاده، انت ما كريماش معانا. ودخلت في الطرب، من دخلت لهم في الطرب يبدل ايه هادشي كامل مخبياه، ما يمكنش واخا نخبيه نخبيه، نعطيه اللي بغى يشوف. بالعكس، كبري بيا، يعيطوا ليا كل منتج. غني لينا شي حاجة دابا. ما عندناش نغني. خلينا وغادي تشوفي، كل شيء وقته حلو وغادي غادي نشوفوا شي فيديو كليب ديالك ولا اغنية نزلات ولا؟ خلي، شوفي دابا مع التقواس ولا ان شاء الله، خلي خلي. ولكن خاصك تقولي لنا فعلا واش ممكن تغني، ممكن نشوفوك؟ يعني مثلا كاين بزاف ديال الفنانين داروا كلشي. وارد، ماشي وارد جدا. راه قلت لك زعما. مزيان هذا نهضر. شنو غتغني؟ شنو هو اللون الغنائي اللي غادي تختاري؟ كتكون عندك la fibre artistique، la fibre artistique. ما عمرها ما تحيد، لان ديك موهبة من عند الله، فهمتيني؟ اللي مختص في واحد الفن مثلا لا. الرقص ولا التمثيل ولا يقدر ينتقل من هذا الفن لهذا لا الفن حنا لهذا ماشي الفن. نمشيو نشاركو في ماشي عرب ايدول. يكون ممثل ويولي مغني لا ويولي راقص non non. ويولي non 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 non، مشيتي بعيد، non. Je parle انه تجارب وبحال كتقاسميهم مع الناس اللي كيبغيوك، مع les fans ومع ال public ديالك، مش عيب. حيت كنلقاو مثلا ملحنين كيلحنوا مثلا واحد الاغنية وكتضرب مع هذاك الفنان، وكيقول هو عنده كملحن، كيقول مع راسو حتى انا نغني. كتخرجي في علاش لا؟ معارك انت، tu provoques des guerres، tu provoques des قلنا انا قلتي ملحن، انا قلت سميتي mais qui t'a dit que حنايا on va faire album طرب؟ عمرنا ما قلنا ça. Qui t'a dit بانه ça va être album طرب او اغنيه؟ ماشي قلت لك طرب. شوفي، حنا يعني في هذا العصر اي واحد كنعصروا كيبغي نجوى. يدير الحاجة حنا اللي في هاد ينجح فيها الاخر بالعكس. باش حتى هو شوفي، يجرب الانسان هذيك يدير التجربة نفسه يشوفها. اولا. الانسان c'est une satisfaction personnelle، حاجة تبغيها، كتحبيها، تقدري تعطي فيها شي حاجه، why not؟ Mais je parle انه السوق ديال دابا كاين طرب وكاين الاغاني الخفيفه، ما تنسايش اغاني خفيفه، اغاني كليبات، اغاني ديال funny، شي حاجة شنو هما خفيفه. الاغاني اللي كيعجبوك دابا حاليا؟ بزاف. مثلا؟ بزاف بزاف بزاف، ما اكثرهم، mais y a trop، y a trop ما تعجبوني. شنو المغنيين اللي كيعجبوك دابا مغاربة من غير الخارجيين والمشرقيين؟ انا شهادتي فيهم مجروحة حيت كلهم صحاباتي. سميرة سعيد صاحبتي، اسماء منور صاحبتي وحبيبتي، شكون اخر بغيتي تقول؟ كلهم. الشباب اللي كلهم. هاد الموجه ديال الغناء اللي ولات كلهم. دابا، اللي ولاو الكلمات كدوي على الموجه الجديدة ولا كدوي على القدام؟ لا، ديال دابا. ديال دابا كلهم القدام راه صحاباتي. عندهم تاريخ كلهم. وعندهم وسلمى أغاني رشيد جميلة. حبوبه، وصاحبتي شدى حسون، بزاف وبزاف بزاف. نجاة الرجوي كتبكيني، كنسمعها كنبكي، كتغني لي الاطلال. والاغاني الشبابية ديال دابا كيشدوا كلمات عندي كيلصقوهم مع كيعجبني معلم بعضياتهم. صاحبي، صديقي، عزيز عليا بزاف، je l'aime سعد. beaucoup سعد مجرد. تيعجبوني الصغار ديال دابا، يعني حاتم إدار تيعجبني، حاتم عمور، mais انا كيعجبني احمد شوقي، حيت دابا جالسة كنصور كليب مع احمد شوقي. على هاد donc هاد الفنانين هادو يعني كياخذوا كلمات وموضوع ولحن ولا من وكيصاوبوا. كدوي. كنتكلم على الموجه الشبابية اللي ايوا كاينه عطيني دابا اسماء، اللي سميهم. كينوضوا. واحد بزاف عاوتاني، كاين ما معروفينش عاوتاني، كاين مساكين غير في اليوتيوب، كاين اللي غير في ال portable. واحد position، عطيني position باش نعرف نجاوبك، لانه هاني غنقول شحال لك. ديال ما شاء الله كلشي اللي دوز معاه تيقول لي انا مطرب، فيما خدم مع شي حد تلاقى معاه. وهذا هو أنا المشكل. فنان. هذا هو اللي سميتك بغيت نجي أخويا. عندك. سميتي انت قبيلة وريتيني شي اسامي، بصراحة قلت لك ما عرفتش فيهم حتى شي واحد، حيت ولا كلشي مطرب، كلشي بغى يدخل ارب ايدول، اكس فاكتورز، اكس، كلشي بغى يولي مطرب. يمكن tant mieux، بالعكس، انا ça montre بانه في المغرب كاينه طاقات وكاينه une richesse artistique، فهمتي بغيت نقول؟ بالعكس، mais ما اكثرهم، ما يمكنش ندوي على شي حد انا ما عرفهاش، ما يمكنش تستنى مني جواب، انا اصلا ما عرفاهمش. بغيتي نافق ما كنافقش، كنعرف اللي كتعرفي عارفاهم. هادشي، كتعرفي داكشي القديم هو اللي كتعرفي. ماشي القديم، كنعرف القديم كنعرف الحالي. بالعكس، انا صاحبتهم بجوج، صاحبة سميرة سعيد، صاحبة نعيمه سميح، صاحبة لطيفة رأفت، كلهم هادو صحاباتي. تقدري ديري شي ديو معاهم؟ لا، ما يمكنش عاوتاني انا وما لا، مع اي واحد، انا مع اي لست اي فنان. بمتطفله، انا غادا ندخل ما دمتي داكشي انك اللي هو تدخلي للفن ديال ماشي داخله، انا je الغناء. suis فيه، داخله فيه. الغناء، الغناء. غناء استعراضي يا بنت. ما فهمتيهاش واخا من الاول. واخا. ما فهمتيهاش. واخا مدام، واخا. انا je suis dans un concept جديد انه رقص استعراضي، دابا دخلنا على غناء، على رقص استعراضي، على look، على image، باش تعرفيها، واخا ما كنتش باغا إيوا نبدا هاتي، شتي، oui، ما كنبغيش أنا نبدا ندوي جريت parce que منك قلت لك الكلام قبيلة دابا. التقواس كثر، خليني تتخرج أول وتخرج عرفوا عليها شي le buzz حاجة بعدا. وتبان les images يبداو يدوروا ويتداولوا في les réseaux sociaux، ديك الساعة عاد نتكحز، انا عاد نضحك، mais دابا ما بقيت كنت واخا، نهضروا كنخاف. في موضوع اخر بعيد على شنو الفن. هو؟ ما شاء الله كانت نهضروا مواضيع جاية نهضروا على مشارجيه. الارث، نهضروا على الارث. دابا حاليا كاين موضوع ديال الارث والمساواة ما بين الرجل والمراة في الارث. ما بصراحة ما اش بان لك في عنديش القصة؟ ما. ما سعدات لي غير ورد شي حاجه، يبقى انايا والو. لا، انت وجهه نظرك. وجهة نظري وجهة انه نظر. لست بسيدة الدين باش نعطي او نعطي موقف في هذا الشيء. انا مع كل احترام للدين، هادو مسائل دينيين عندهم ناس اختصاصاتهم هما هذا الشيء ويعرفوا يدويو، حتى الا دواو وفتواو وفتو فتاو. فتاو. انا ما في غنى الا غنى القلب، وهذا الشيء ديال الارث كيبقى الناس المتخصصين به، يعني المحاميين او قاضي او عدول، هما اللي كيدووا في هذا الشيء، mais انت ما بغيتيش تعطي رايك في هذا الموضوع. شوفي حبيبتي، انا ما عنديش، انا هادشي ديال الارث وداكشي بصراحة انا بعيدة على هذا الموضوع. بعيدة عليه. لانه خلوا هادشي للزمزامي واخوات هما اللي يفتوا في هادشي، ماشي فنانة بحالي انا غتقول على الورث وداكشي. بصراحة انا ما عرفتش. واخا، ما قولي لي عنديش بعدا. ليك جواب باش نقنعك في لا، هذا ماشي تقنعني، أنا بغيت في هذا غير المبدا هذا. رأيك في انا هذا انا الموضوع. رايي في شي، اعطيني رايي في حاجة اخرى الا الدين، حتى السياسة ما عنديش فيها راي. انت خدتي في هذه الانتخابات اللي ما فاتت؟ كنتش في المغرب. وكنتي في المغرب، شكون هو الحزب اللي كنتي غادي تنتخبي عليه؟ كون كنت في المغرب شكون الحزب حيت اللي قلتي لي ما كنتيش في المغرب OK. في الا ايام كنت في المغرب شكون الانتخابات. ننتخب عليه؟ ما عارفاش اساسا، حيت داكشي بزاف، كنشوف les campagnes trop، هذا حزب، هذا حزب بولا، هذا حزب حجره، هذا حزب الغابه، حزب الباتري، حزب تقاش. je suis désolée اختي، هادشي بزاف. واش اي حد بغى يسمي حزب التريا، حزب الحيط، حزب ال rideau وحزب الفاخر، يعني واش هاد الشيء مدرسه او واش institution اللي كتخرج من هاد الاحزاب، ولا اي حد كيجي كيدير حزب ديال راسو؟ سمحوا لي، يعني ايه هادشي كيضحكني صراحه. كيبان لي Parce يمكن كيبان لي خديتي الطيارة في ايامات الانتخابات ومشيتي لا، بصراحة non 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 non، c'était en septembre، ولا سبتمبر ما كنتش في المغرب. بصراحة septembre j'étais pas au Maroc، mais كنضحك parce que سميت بزاف. normalement السياسة راه باينة والاحزاب باينين والقانون باين، mais كيجيني بحال الشكل ديال بين قهوة وقهوة قهوه، بين coiffeur و coiffeur coiffeur، وبين محلابه ومحلابه محلابه، وبين صحفي صحفي صحفي. شي كثر بزاف تاع بنادم داخ. Donc اش غتنتخب على شي حاجة وانت ما انت براسك ما عارفاش اصلك من انت فين ولا فهمتي بغيت نقول؟ واخا، انت كمواطنه مغربية شنو اللي بغيتي تغير في المغرب؟ الحقره، الرشوه، الطرقان كلهم محفرين، كتلقى ديالتي تفرشخات كامله. النهار الاول تعيطوا لي ايه ايه صيقه هامر صيقه هامر، تقرقشات كامله. حتى هي العين والحسد هذه ما العين والحسد تكونش. و les infrastructures ديال الطرقان، فيما غدا كاين قعبه ولا عقبه، وهذا بوليسي ميت، هذا gendarme مخبي، هذه حفره، هذه غدرب ما دايز منه حد، ما نصوبوش، نصوبو هذاك الشيء الكبير الا كان شي مناسبه، عاد كيتزوق داك الشيء ويتقاد ويتصاب وتحطوا الورد، كيسالي مناسبه، كيتجمع كلشي وكيتحط في شي بلاصه، الله اعلم. Donc انا مع تحيد الرشوة ليومنا هذا، ليومنا هذا. ما تقوليش لي ما كاينش هذا الشيء، وما يقولش لي شي واحد يجي يقول لي ما كاينش هذا الشيء. بطبيعة الحال. هادشي الرشوة باقي كاين. كاينه. الرشوة عندك جبدي من صاكك وعطي، عندك جبدي من جيبك وعطي، ما عندكش الا ضربي مشيتي الطم. تصاوبي شي ورقة في شي اداره؟ انا malheureusement يمكن حيت كوني فنانة الحمد لله معروفه، اهلا شريفه، تفضلي استاذه، تفضلي فنانة ديالتنا، يمكن هذا ميزة ربحتها. تسهل لك الأمور. سهل ليا، كنت في شي بلاصة تندوز بسهوله، لانه يمكن بحكم حنا الفنانات معروفات، يعني الوجه ديالنا ولا في، وانا صوتي انا في ال couloir تقول الصوت ديال الفنانة نور. C'est pour ça القضية ديال الغنى جات، حيت كلشي تيقول لك صوتها معروفة به من كثر اللقاءات، من كثر انه كندوب غير التصنع. Donc صوتي، نبرات صوتي ولاو باينين. المغرب حيدي ليا منه. اسمحي لي على هاد القضيه، كاين شي بلايص موسخين بزاف. بحالاش؟ كاين شي بلايص شنو هما البلايص اللي طروات الزبل partout، كاين الدروبه اللي ما كيجيش les décharges، ما كيجوش les camions à l'heure، تكون داكشي bien organisé ويشوفوا الارض، واخا تكون une petite rue. تمشي لباريس زنيقه كتلقايها هكذا بالليل تشك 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 كينقيو، تمشي ل Venise، l'Italie، كلشي magnifique، كتمشي les États-Unis كلشي نقي. ما باغاش نتقارنوا حنايا مع دوك الدول اللي كيعايرونا الناس يقولوا حنا موسخين. حنا بالعكس شعب نقي وبلاد نقيه، mais بغيتها تكون اكثر، كيف تنقولوا كازابلانكا تكون بيضاء اكثر بياضا، ماشي كازابلانكا وكتجي كدوزي من الدروب كتلقي اوف الزبل مليوح هنا، اوف ماشي محفر، الناس اللي حين. فهمتي بغيت نقول؟ اسمحي لي ندوي عليها هكذا حيت انا مغربية وعندي النفس على التمغربيت ديالتي وعندي نفس على بلادي. حيت الناس يقولوا لي oh, c'est un peu sale ici. قلت له oui, c'est sale, mais نتوما راه sale ما شي حد حيدها لكم. حنا ديالنا تما خصهم يتحركوا صحاب الجماعات، الكاميوات يكثروا فيهم. وبغيت الامن، فكرتيني، قلتي لي شنو هما الحوايج اللي كيضروك. وانا كندوي بصراحه بحال كندوي في دارنا. بغيت الامن، بغيت ما نبقاوش خايفين اللي غنتكريسا او تخرج بنت تكريسا او يخرج راجل ويتكريسا او تخرج بنيه صغيره وتغتصب او ولد صغير وتغتصب. Je suis contre ça, je suis contre هاد الناس اللي كيستغلوا بعضياتهم sexuellement، جنسيا، يعني حتى دوك الناس مكبوتين ومراض. Je suis contre ça. اضم صوتي، لا ما تقيش ولدي ولا ما تقيش بلادي، فهمتيني؟ وما تقيش اختي، امي، بنتي، لانه كثاروا هاد les agressions، الاجرام كثر. Donc هادو شي حوايج اللي كنقول يا ربي ما نبقاوش نشوفوا داكشي الخايب ونسمعوا بزاف. هذا استاذ اغتصب طفله، هذا شيخ في الجامع اغتصب ولد، هادشي كثر بزاف. انا ما كذبش عليك، à un moment donné كنت dans un train وما عرفتش، ما عنديش، شريت بزاف الجورنالات حيت المسافه طويله، بقيت كنشوف بكيت، حيت هادشي كلشي عندنا حنا في الدوار وفي عروبيه وفي القريه وفي المدينه اساسا. عيب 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 عيب. شوفوا، كاين الناس الا كانوا مراض يداووا ريوسهم، يمشوا عند اطباء نفسانيين وما يبقاوش يتكرفسوا على وليدات الناس وبنات الناس. Je suis contre ça. ولا بغاو يمارسوا هادشي اللي كيديروا، هاد الشذوذ اللي فيهم وداكشي، كاين بيوت دعاره، يخرجوا يمشوا يقصدوا دوك الناس اللي كيديروا داكشي وما يبقاوش اي وحده زوينه وغادا في الزنقه تقدر تكون انت اختي يكبسوا عليها حيت بنت دايزه. Non، مش حيت بنت غير عاهره ولا باغيه، بالعكس non. Donc il faut que الامان يكون اكثر اكثر اكثر، يكون حاضر. ان شاء الله، ان شاء الله. فاش كتفيقي الصباح، واش اول حاجه كديريها شنو هي؟ قهوه بالحليب، كريم غيرها. tirer. ما نقدرش ندوي. ما تقدريش خصني باش تدوي. ندخل la boîte vocale، ضروري. ضروري. واخا نكون في un palace، الا ما جابوش لي le breakfast، الفطور، او لا كنت في دارنا ولا كنت عند الناس، ضروري. تهضريش. خاصني ما مبحوحه. واش انت بحال شي فنانه تفيقي وديري المكياج هو الاول؟ لا لا اختي، انا المكياج حيت عارفاكم نتوما جايين ومن وراكم عندي عزومه على ود mon anniversaire. لا، كنهضر انا على اليومي. لا، انا ما عنديش مع الميك اب، معروفه هي القضيه، كتشوفي بزاف تصاور كاينه sans maquillage وما عنديش مشكل، تشوفي، ما عنديش جلده غنبدلها ونحيدها، بالعكس. فينك من عمليه تجميل؟ فيني في العمليه تجميل، بحال اي وحده كديري كتحتاج. عمليه تجميل عمرك؟ وشنو على درتي شي حاجة؟ عمليه التجميل؟ واش غديرها بحال المحلبه تدخلها يوميا؟ كديري حاجه ولا جوج حاجات وسالينا. شنو درتي في وجهك؟ اشنو درت في وجهي؟ ما درت فيه والو. والو؟ والو. Carrément؟ مازال دابا عاد كنفكر. بصح؟ Voilà. فاش تفكري؟ كنفكر. فاش؟ يمكن، علاش لا، بغيت ندير comment ça s'appelle، plasma، prendre ton sang, il le travaille, il te réinjecte du sang pour que tu puisses avoir bonne mine. درتها كيم كارداشيان. دارتها كيم كارداشيان قلاتها احلام، وانا من الاحلام دير. وهاد كارداشيان هادوك عندهم وجه، حنا ما عندناش الوجه. لا. هادوك كنعاود نقولها، هادوك لا لا. بصلة. شوفي الصحافه تبعينا من الصباح حتى الليل، هي بكلاكيطه، هي ب survêt، هي بيجاما، هي ب robe soirée، هي عندك ب robe blanche. مشكل مع الصحافه؟ وعطيوني عطيوني. خصام زعما à fond. C'est pas مفقسه. انا شوفي، بالعكس، الناس اللي كيقولوا لي شوفي خساره انت ما هزينش بك بزاف، اما تولي كيم كارداشيان د المغرب، حيت كل مره كنشوفك ب look في شكل، مره élégante sur un tapis rouge، مره en robe courte، مره jogging، مره كاسكيطه بالنهار. وحتى حطوا لي هذوك les matières وخلوا كيف قالت لي السيده البارح، قالت لي بك انت نجحت، وليت بحالك كنماكي وكنتقاد، وراجلي قال لي دابا عاد زينتي في عينيا. Donc بالعكس، يتشبهوا بيا الناس، mais حطوا لهم التاريخ، حطوا التاريخ، بقاو تصوروا وتحطوا في des magazines people ديال اللبس والتفركيس والاناقه وشنو هما les marques اللي لابسين. دابا نظل لبست حد ما عارفين اش لابسه، هما des marques عالميه لابسهم كيم كارداشيان، لابسهم انا. Elle avait la même chose. Elle avait la même chose. Donc, علاش هي غتلقاي لا غدي غيحطوا décortiquer tout le look, même l'accessoire, même la couleur du vernis غتحط، غادي يكتبوا لك OPI telle couleur numéro، حيت les fans باغي يتقلدوا بيا حتى انا، ماشي غير كيم كارداشيان. Mais الصحافه ما كتعاونش، حطونا في شي مجالات واعرين غير ديال اللبس والتفركيس وديال people، ما كاينش، حطونا ديال الحوادث والاحداث. صافي، الاحداث. سميت با كل مره la carte، هادشي اللي كاين. Bah oui، حربوش، عطيني Paris Match ديالنا. كيبغيو يديروا ال buzz بهاد Oui اختي، ما كيديروش ال buzz، راه كيديروا الدبزه ماشي buzz، parce que ما كيجتهدوش، كيبقاو في داكشي، حشمت نقولها، كيبقاو في داكشي ديالهم، d'accord؟ Ils n'avancent pas, alors que moi j'avance, moi je suis une femme qui avance. شوفي كي شتيني والبحث اليوم، تاك تاك، مره غادا نجيك ب look différent، بالعكس، حيت انا مجتهده ورمز الاناقه ورمز الانوثه، donc وليت. بغيتها او كرهتها، وليت رمز الاناقة المغربيه، كيتقلدوا بيا، واو كتعجبنا، خطيره، stylish. شكون اللي عطاك هذا اللقب ديال رمز الانوثة المغربيه؟ ماشي انا، عطاو لي les fans اللي كيبغوني وكيحبوني، تيضلوا يقولوها ليا، بالعكس. انت كيعجبوك الالقاب؟ ما كيعجبوني الالقاب المنبه، انا كيعجبوني الناس كيحبوني. ما تكرهيش انت هكا بحال؟ ايوا خصك يكون كنت انا احلام وعندي الملكة نور. راجلي قطري. ملكه الغناء، ملكه ربي يخلي الرقص. لي راجلي القطري، كل مرة كدير له الاشهار القطري. القطري عندك عندك جوج ديال الطيارات وكتلبسي diamant من فوق حتى لتحت. حنا كنلبسوا وعلى قد الحال وكنبانوا. اسمحي، واخا تلبس لبسات ما كتبانش ليا انايا. صوتك زوين، okay، and what else؟ غيرك اصواته احلى. اسماء منور صوتها واعر، احسن ليا بالنسبة لاسماء على احلام. فهمت بغيت نقول؟ فهمتك. donc هادوك عطاهم la matière. نحاول نفهم. بغيت نحاول نفهم. عرفتي؟ بغيت نديرها غير تجربة، واش نجوى تفهم؟ ويمكن تسناك تفهمي كلمات زعما من قبيلة ساعات. لا، انا كنجبرك باش تغني لي، انا سكت باش حتى نخليك فين تغني. والحب فين؟ شكرا لك نور، شكرا على حضورك معنا وعلى قبول دعوة نجمة تيفي. مرحبا بكم ومرحبا بمشاهدين نجمة تيفي. بارك الله فيك. يا عاجبني ايه وبحب ايه فيك، ولا ايه ولا ايه ولا ايه. نجمة تيفي، هذه بوسان الفنانة نور ليكم كاملين. شكرا لكم مشاهدينا الكرام، لنا لقاء جديد نلتقي.